مما يوعظ به في الأحداث الأخيرة معرفة القاعدة الشرعية: الدفع أولى من الرفع، أو ما يسمى باللغة المعاصرة: الوقاية خير من العلاج، أو بما يعرف طبيا بالأمن الوقائي. وهذا مما يتفق عليه العقلاء جميعا، أن دفع الشيء المكروه قبل وقوعه خير وأولى من رفعه بعد وقوعه. وشريعتنا الغراء السمحاء قد جاءت آمرة بالمبادرة والمسارعة بالأمور الدافعة للمكاره قبل أن تحل بالفرد والمجتمع، لأن الجهد المبذول في الوقاية أهون بكثير من الجهد المبذول في العلاج. وما حصل من قرارات صدرت مؤخرا من عدد من الجهات الحكومية إلا من هذا الباب الشرعي. ليس هذا ما نريد تقريره، وإنما ما يراد تقريره أن هذه القاعدة ينبغي أن نعرف ما يكون تبعا لها، وهي أولا أن مبدأ الدفع أولى من الرفع أو الوقاية خير من العلاج مبدأ شامل لكل شؤون الحياة، وإن من الخطأ الصريح قصره على المجال الصحي فحسب، بل يمتد ذلك إلى المجال الفكري والاقتصادي والسياسي والإيماني. كل هذه جاءت نصوص الكتاب والسنة بأن الوقاية فيها خير من العلاج، سواء على عقيدة المسلم أو على ما يمس عرضه أو ما يمس اقتصاده أو ما يمس حياته الإيمانية والدينية والدنيوية. ولو استعرضنا بعض الأمثلة على ذلك لطال بنا المقام، ولكن ينبغي أن نعرف أن هذه القاعدة شاملة. ومن ذلك قول الله عز وجل: ولا تقربوا الزنا ولا تقربوا مال اليتيم. ولذلك وفكريا بأن لا يأخذ الإنسان ممن لا يعرف دينه ولا أمانته ولا خلقه، وعدم الصلاة في المقابر كثيرا من الأدلة التي تقرر هذا المبدأ. أيضا أن هذه القاعدة لا يمكن أن تتحقق من فرد دون الآخر، أو بمجموعة من المجتمع دون المجموعة الأخرى، فهذه القاعدة على جميع المجالات لا يمكن أن تتحقق وتعطي النتائج الصحيحة المفيدة النافعة إلا إذا تعاون الجميع: العالم والعامي والسياسي والشرعي والحاكم والمحكوم والصغير والكبير والذكر والأنثى، اجتمعوا على الحق لتسير سفينة المجتمع بنجاح، ويصلون جميعا إلى بر الأمان. ومن أجل دفع عجلة الأخطار في جميع الاتجاهات في حياة المسلم قبل وقوعها، أو على أقل تقدير الإبطاء بالنتائج السيئة السلبية أو تقليلها.